تخيل نفسك واقفا أمام أحد أشهر المعالم الأثرية في العالم، برج بيزا المائل. هذا البرج ليس مجرد تحفة معمارية، بل هو أيضا لغز هندسي يحمل في طياته قصة مليئة بالمفاجآت والتحديات. فمجرد رؤيتك له قد يتبادر إلى ذهنك السؤال التالي: لماذا يميل هذا البرج؟ وهل كان ذلك مقصودا منذ البداية؟ أم أن هناك قصة مشوقة تقف وراء هذا الميلان؟ في الواقع، حكاية برج بيزا المائل ليست مجرد خطأ في البناء، بل هي رحلة درامية عبر الزمن، شهدت محاولات متعددة لإنقاذه من السقوط، وصراعا طويلا بين الجاذبية والذكاء الهندسي. واليوم سنخوض معا رحلة عبر التاريخ والهندسة لنكتشف كيف أصبح برج بيزا أيقونة عالمية، وكيف ظل صامدا رغم ميلانه. أصل برج بيزا المائل يعود تاريخ بناء برج بيزا المائل إلى عام 1173 ميلاديا، وذلك في مدينة بيزا الإيطالية، حيث كان يخطط له أن يكون برج الجرس الخاص بكاتدرائية المدينة ليجسد قوة وثراء جمهورية بيزا في ذلك الوقت. لكن وبعد بدء أعمال البناء حدثت مفاجأة غير متوقعة، حيث بدأت الأرض تحت البرج في الهبوط تدريجيا، مما تسبب في ميلان البرج بشكل واضح بعد بناء الطابق الثالث فقط. كان السبب الرئيسي لهذا الميلان هو التربة غير المستقرة الموجودة أسفل البرج، والتي تتكون من خليط من الرمل والطين والطمي، مما جعلها غير قادرة على تحمل الوزن الهائل للبرج، الذي كان من المقرر أن يصل ارتفاعه إلى حوالي 56 مترا. المحاولات الأولى لإصلاح الميلان: عندما لاحظ المهندسون أن البرج بدأ يميل، قرروا إيقاف البناء مؤقتا لإيجاد حل للمشكلة. ولكن بدلا من إعادة التفكير في الأساسات، قرروا استكمال البناء مع محاولة تعويض الميلان عن طريق جعل الطوابق الجديدة مائلة في الاتجاه المعاكس. إلا أن هذه الخطة لم تفلح، بل زادت المشكلة سوءا، وأدت إلى استمرار ميلان البرج أكثر فأكثر. مع مرور السنين تعاقبت المحاولات الهندسية لإنقاذ البرج، فتمت إضافة أثقال موازنة على الجهة المرتفعة، وتمت تجارب لحفر الأرض وإعادة توزيع التربة تحته. لكن ورغم هذه الجهود استمر البرج في الميلان. تدخل العلم الحديث لإنقاذ البرج مع تطور علم الهندسة الجيولوجية في القرن العشرين. بدأ العلماء في تحليل طبيعة التربة التي يقف عليها البرج، واكتشفوا أن المشكلة الأساسية تكمن في الطبيعة الطرية والضعيفة للتربة، والتي لا تستطيع تحمل هذا الوزن الضخم. وفي عام 1990 تم إغلاق البرج أمام الزوار بسبب مخاوف من انهياره، وهنا بدأ فريق من المهندسين والعلماء في وضع خطة متكاملة لإنقاذ البرج. وكانت الخطة تعتمد على إزالة جزء من التربة من تحت الجهة المرتفعة من البرج، مما سمح له بالاستقرار بشكل أفضل وتقليل زاوية ميلانه إلى 4 درجات فقط بدلا من 5.5 درجات التي كانت عليها سابقا. استمر العمل على هذه العملية لعدة سنوات، وتم إعادة فتح البرج للزوار في عام 2001 بعد التأكد من أنه أصبح أكثر استقرارا. لماذا لم يهدم البرج ويعاد بناؤه من جديد؟ قد يتساءل البعض: لماذا لم يقرر المهندسون هدم البرج بالكامل وإعادة بنائه بشكل مستقيم؟ الإجابة تكمن في أن برج بيزا المائل أصبح رمزا تاريخيا وثقافيا مهما، ليس فقط لإيطاليا ولكن للعالم أجمع. فميلانه هو السبب الرئيسي وراء شهرته، وكان الناس يرون فيه تحفة معمارية فريدة تستحق البقاء رغم عيوبها. ولهذا السبب بذلت كل الجهود الممكنة للحفاظ عليه بدلا من إعادة بنائه من الصفر. البرج كأيقونة عالمية، على الرغم من أن ميلان برج بيزا كان مشكلة هندسية كبيرة، إلا أنه أصبح السبب الرئيسي وراء شهرته عالميا، حيث يجذب ملايين السائحين كل عام الذين يأتون لالتقاط الصور المميزة بجانبه، ويستمتعون بمحاولة إبداع خدع بصرية تجعلهم يظهرون وكأنهم يقومون بدفع البرج أو منعه من السقوط. لكن برج بيزا ليس مجرد معلم سياحي، بل هو أيضا رمز للصمود والتحدي. فرغم كل المصاعب والمشاكل الجيولوجية، لا يزال البرج واقفا شامخا منذ أكثر من 850 عاما، متحديا الجاذبية والقوانين الفيزيائية. مستقبل برج بيزا المائل الآن، بعد عقود من الجهود الهندسية، أصبح البرج مستقرا أكثر من أي وقت مضى، ويؤكد الخبراء أنه لن ينهار لما لا يقل عن 200 عام قادمة طالما استمرت عمليات الصيانة الدورية. يعد برج بيزا اليوم أحد أهم مواقع التراث العالمي التابعة لمنظمة اليونسكو،
وهو جزء لا يتجزأ من الهوية الثقافية لإيطاليا، حيث يروي قصة الإبداع والتحدي الهندسي في مواجهة الظروف غير المتوقعة. فإن برج بيزا المائل ليس مجرد مبنى، بل هو قصة ملهمة عن الإرادة البشرية والإبداع الهندسي. فما بدأ كخطأ في البناء تحول إلى أحد أكثر المعالم شهرة وجذبا للسياح في العالم. وهكذا عندما تنظر إلى هذا البرج في المستقبل ستعرف أن وراءه حكاية طويلة من التحدي والصمود، وستتذكر أن الأخطاء أحيانا قد تتحول إلى إنجازات عظيمة. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة حتى نواصل استكشاف المزيد من الأسرار والمعجزات المعمارية معا. شكرا لمشاهدتك، ونلقاك في فيديو جديد قريبا.